علاش مغاربة خويا يجوا لنا حارقين ما عندهمش quoi باسبورات؟ يروح consulat تاعو يخدموا له passeport. هذه حاجة الاولانيه. الحاجة الثانيه، النقطة اللي ما هضرت عمرك شفت السباع خايف كيف خلاع؟ هيا بنا، هيا بنا أيها السبع الأطلسي الشرس إلى حلم يرونه بعيدا ونراه قريبا. أراه وأنا أقف على جبال الأطلس براية حمراء. السلام عليكم خوتي. خوتي، جيت نهضر على المسيرة اللي داروها البارح 19 مارس في باري. خوتي، كاع على بالكم المسيرة علاش ناس مسيره واسمها 19 مارس عيد النصر، هذا يوم وطني جزائري. معليش خوتي، البارح انا شفت مطالب واحدة اخرى كاع. شفت باللي مطالب الناس كاع les vidéos اللي طلعت فيهم، شفتهم في التيك توك، كاع يتيك passeport passeport passeport. اللي عندهم كوارط واش يقولوا؟ اعطوا الحراقه كوارط، اعطوا لهم باسبورات. والحراقه يقولوا رانا مخصوصين باسبورات. سمعت حتى واحد الهضره، ثلاثة ولا اربعة عباد كبار هضروها، قال لك ما تعطوناش باسبورات معليش، تحية الجزائر. خويا، داو لك حقك في الجزائر، فاهم؟ هما اللي هما على جالهم اللي خرجت انت من الجزائر وجيت لاوروبا، وزيد هنا في اوروبا تزيد طالب حقك. هذا حقك، هذا حقك طالب به، وتزيد تقول لهم اذا حبيتو معليش، اذا ما حبيتوش normal ما نسحقوش passeport. خويا، عندك normal في راسك؟ علاش مغاربة خويا يجوا لنا حارقين ما عندهمش quoi باسبورات؟ يروح consulat تاعو يخدموا له passeport. هذه حاجة الاولانيه. الحاجة الثانية، النقطة اللي ما هضرتوش عليها انتم الحراقه، اللي ما لازم تهضروا عليها. يماك لو كان تمرض في البلاد ولا باباك ولا بعيد الشر شي واحد من la famille تاعك، تحب تبعث له 100 اورو ولا 200 اورو، ما تقدرش تبعثها له. ما عندنا ni Western ni MoneyGram ni Ria ni والو. هذه كاع ما هضرتوش عليها، ما عليناش. الحاجة الثانية اللي نهضروا عليها، خويا، عندك مشكل مع الخونة، انا تاني عندي مشكل معاهم، ما نحبش كي يكونوا يهضروا في بلادنا parce que انا جزائري ودمي سخون وكامل. ما عليناش. بصح خويا، انت هادو العباد راهم باينين وراهم فئة قليله. علاش تخرج البارح دير مسيره وتقول اعطي له البنان مروكي حيوان؟ علاش خويا؟ مروكي حب يقول جميع واحد ينتمي للمروك، راك جملتهم كاع، بالائمه، بالمسلمين، برجال الدين، بكاع كاع مروكي كاع. علاش يا خويا؟ عندك فئه، عندك مشكل معاهم، يطلعوا في les lives يديروا يسبوا الجزائر ويحطوا على الشهداء وكذا. خويا، هذوك دير لهم تصاور تواعهم privé و attaquيهم ولا clashيهم ولا دبر راسك. ما تجملش بلاد complet، بلاد مسلمه، راهي فيها علماء، راهي فيها مسلمين، راهي فيها ناس مثقفين، راهي فيها ناس مربين، راهي فيها ناس تحب الجزائر اكثر من تحب المروك. صح؟ لا لا، ماشي هكذا خاوتنا، non، نهضروا logique. انا قلت لكم ما راني ندافع على حتى واحد. انا البلاد اللي كما نقولوا حرمتني من والديا وهجرتني وجابتني لهنايا باش نولي نحلل فيها ونقول يا ان شاء الله تعيش يا سيد الرئيس اعطينا passeport. تجي قنبربين هذه خطره يقول لك رانا درنا لكم رقم اخضر، اللي حاب يعيط لل consulat يلتهوا بالمهاجرين غير شرعيين تما. خويا، تعيط ال consulat تروح ليها ما يخلوكش تدخل، كيفاش هذا؟ تعيط لهم في التليفون ي répondوا لك. راني غلط خوتي؟ والله غير نعلو بليس يا خوتي. البارح خرجتوا المطلب تاعكم contre الخونة وتحيا الجزائر والشهداء، راني معاكم. بصح باش demander passeport وتعاير بلاد complet وكامل، خويا، والله غير راكو غالطين. انا pour moi راكو غالطين، وانتم كل واحد ورايه يا خويا، الله يهدينا هذا. امين امين. احنا على كل حال فوتنا رايه يعني وخليناه كما هو باش تفهموا في الفكره. ما يعني حتى مسكين اللسان مش فاهم على واه ما c'est flou، c'est ما كاينش حتى استقرار في الافكار، ما كاينش عواه. خرجنا على المغاربه، واش دخل المغاربة انا؟ وخرجنا النصر، لا، خرجنا على ال passeport، واش دخل ال passeport انا؟ انني حتى ال consulat قافلينها في وجهي، انني خدرت على النصر. لا لا لا، خرجنا على تلمو هبلوا الناس يا خاوتي، هبلوا الناس. ما بقاتش، ما كانش débat، ما كانش اعلام، ما كانش قوانين، ما كانش حرية تعبير، ما كانش تبادل الافكار. كيف تحب دير؟ يولي خلوطه.